يمكنش الناس يدخلوا بيناتنا يدابزونا. ماشي كنجبد واحد من هنا، لا يوسف واش ماشي خوك؟ راه حتى هو كيبقى خوك. لاله زكيه. مالو؟ راه حتى حنا عايرنا، حتى حنا سبينا، انا لا انت ولا انا، على حنا وضرنا له، حتى حنا راه سبينا، حتى حنا. علاه ما يقولكش ما تصالحش معاه ولا شي حاجه، ولا يا الشيطان ما ديرناش داك التكليف العقلي يا مراد، راه حنا ما غاديش نتفرقوا معاك وراك عارف الخبار في راسك. سمعتي نقول لك غير بنادم تنقول لكم دوك شعاني العوافي، وتحية شي ناس اللي كيهضروا الحقيقه، تحية لهم، شي ناس اللي كيقولوا على الشيطان، ولكن كاين شي وحدين بغاو يشعلوا العافية ما بقاوش باش يشريو كاع. وسير تكمشوا، راه البطاطا سميتو من نعيمه البدويه، راه ما دارتي كاودي نقول لك انا اللي نقولها مباركة نقولها قدامك. الناس كيقولوا لها راه دار فيك الخير، واش من خير؟ المهم نعيمه اللي كحز عندها رابح، حتى هي راه كتعطيه المواضيع كيهضر فيهم، حتى هو تبارك الله الله يزيد لك، حتى هي راه كتعطيك المواضيع، حتى تبارك الله راه كبرات قنتك، انا بغيت شي حجه ان شاء الله، حتى راه قنتك تبارك الله كبرات، واي واحد كيكحز عند البدويه، انا براسي كنت العتبة ديالها في الباب 3 سنين هذه، ال contrat ديال بنتي واقفة، راه ترجعها في العتبة مع الله وسميتو، عيطوا عليا قالوا لك هذا سميتو ديال بنتك، قلت لها امي نعيمه البدويه رجلك فيها الخير، انت راه بديعه، ها ودمي نعيمه في الغربة، راه كنتي انت معاهم، قلت لكم رجلكم تبارك الله فيها الخير وهذه وهذه، هو ما تخليش الناس ماشي يقولوا لهم الناس ما فيهاش الخير في البدويه، والبدويه المخير فيهم حيدات له الرقعة من سميتو. انا ما تنهضرش على مراد، مراد ولدي حتى هي راه كتعطيك المواضيع. باش نفهم لكم، مراد اخوتي صحفي كاين خدمته، مراد normalement الصحافة كيكون مراد راه محايد، باش هذه باش نقول لكم فقط، مراد صحفي يعني راه محايد، باش تعرفوا شنو كاين، يصور معاك ويصور معاك ويصور معاك ويصور معاك. انا ما درتش على هشام، انا غير كنقول لك زعما الوالدة. دابا كنهضر على نعيمه البدويه ملي قالت له اودي غلطي في الزروالي، بلاتي نقول لك ودي هذه النقطة هذه، واخا كان سميتو انت تبارك الله سميتو راك عارف قاري واعي وراكم عارفين تبارك الله، حتى اللي ما قاريش راك راه الزمان. هي فاش قالت لك غلطي فيه زعما من مورا المحكمة ديال البنات، فاش جاب داك التنازل كلشي الناس كاع شكروه، انا قدامي ما كاينش واحد اللي قال لك لا علاش كيفاك ولا، كلشي كاع الدراري كيتعاطوا معاه وقال لك شكرا، خرجوا قالوا لي شكرا ملي جبتي ملي وقفتي درتي سبب كاع هذا سميتو هذا، وحتى هي ولدي راه نعيمه البدويه حتى انت ولدي راه طلعتي قالتي. دابا نهضروا، انا براسي كنمشي لعندها ولا كنجيب الله تيتي، راه كنشوف تبارك الله تطلع القناة ديالنا كنتبعوها، سميتو غداتنا عشاتنا كتشدنا كاع عشان ما تنبغيوش نجلسوا، انت براسك حتى انت راه ما كتوضاش، ولكن حتى انت ولدي راه كنتي كتصور معاها حتى انت وراه تبارك الله طلعت قالتك راه حكات لك سميتو حتى هي مواضيع، كاينه المواضيع ما عمرها هي حزات تقول لك ما تهضرش في هذا الموضوع، دائما انت والد ديالها والله اليمنى دائما كتصور مع قالت ما تصورش ولا ما تصورش خليني نصور انا ولا ما ديرش، حتى انت الموضوع ديالها دخلتي فيه الله تيسير مني وجبت انا ومني، وانت تبارك الله راك عارف، سمعتي مشات للعرس تديك، مشات سميتو شي بلاصة تديك، مشات لشي بلاصة، ما تخليش الناس المفتنين يدخلوا بينك وبين نعيمه. انا كنقولها لك انا كتقولها لك امك، حيت انا جيت لعندي الدار وجلست معاك وعرفت عقلك كيفاش داير، ما تخليش اي راني عارف دابا كتقول خلوهم غير يهضروا، راني عارف الاخبار فراسي، ولكن لا خرج واحد سميتو قول لهم انا حتى واحد ما يدخل بيني وبين نعيمه. سمعتي نقول لك نعيمه حتى كتبقى ولدها، والتزروالي كيبقى ولدنا، اللي خايب راه ولدنا واللي زوين راه ولدنا، اش غنديروا دابا؟ هاد الزروالي هذا حنا راه كاين الحبس ديالنا في يديه، الله ينصر سيدنا. شوف ودائما تحت الشعار الجديد ديالنا في هذه القناة ديال اليوتيوب، تشرشم الحبس لا، باش نكونوا اخوتي متفقين في هذه بعدا، تشرشم الحبس لا، نشرشموا اي واحد نوصلوا كاع ما نعرفين، ولكن الحبس اخوتي ما نقول الحبس حتى شي واحد. لا. وخذوا دابا l'expérience من هذا السجن ديال مريم مسكينه، لا هي لا منعم ولا الاخ زهير، شوفوا مسكينه شنو دوز على نعيمه غير في هذا السجن هذا ديال دوك الوليدات. سمعتي نقول لك والله ما فكرتش رحمه ولا هذه. راه انت عندك جلسنا ضحكنا بلا سميتو بلا قنوات بلا حتى شي حاجة، ضحكنا لعبنا، وراك حتى دابا كتبقى، ولكن ما تخليش الناس يخرجوا عند النعيمه زعما دابا هي هضرت لك على من مورا تنازل اللي خرجتي ولا ما عرفنا ما تفرجتي، اللي خرجتي هضرتي قالت لك لا راه انت دابا اللي غلطتي فيه، زعما راه حبسنا هادشي، راه حبسنا هاد المشاكل بينك وبينه، انت اللي فوقك وانت قال لك راه زعما انت اللي جبتي.